Salam alaikum. Alors, je me présente, Yahya Zakaria. Je suis un ancien président du club Selec. Alors, j'ai fait un Matelem, bac Matelem en 2011. On m'a dit que j'ai intégré Babzouar pour faire un ST. Ensuite, j'ai licence génie électrique, big up. صحاب génie électrique parce que صحاب génie électrique على بالهم كيفاش آه. Alors, bon, donc d'être génie électrique, où mon projet de fin d'études, c'était un pousse-seringue électronique. Euh, c'est un dispositif médical. Ensuite, j'ai choisi comme spécialité pour le master, إحنا في وقتنا c'était CPR. On avait choisi CPR. ومن بعد هذيك تبدلت العقلية رجعوها ACS داروا لنا هادي فيها هادي فاتسقموا لنا الدعوة. Donc c'était contrôle process et robotique, on m'a dit qu'arja automatique, automatique et contrôle des systèmes. Donc ce qui fait, et pour le, donc j'ai choisi cette spécialité. Et pour le projet fin d'études et en master, j'ai fait ce qu'on appelle SLAM, Simultaneous Localization and Mapping, qui consiste à un robot ou un robot autonome pour pour c'est un robot qui se localise dans l'espace où il crée la map اللي مشى فيها. Donc voilà, voilà. Alors le باب زوار bien sûr باب زوار شكون اللي قرا فيها كيكريتيكيها ولا يدير واش يدير فيها على فان باب الزوار تريح باب الزوار تعلمنا فيها بزاف عفايس. Mais avant ça, bien sûr, باب c'est une fac les généralement au début يخافوا منها الغاشي يهربوا منها يعجبهمش. انا au contraire شفت فيها une fac اللي نقدر نتعلم منها بزاف. Personnellement, j'avais choisi باب الزوار. Bien sûr, comme chaque famille algérienne, un père ou une mère, beaucoup plus un père dans mon cas, les madabeh le meilleur pour ses enfants. Ou Ouanaya, c'était beaucoup plus qu'il voulait une école. Comme mon bac était moyen, 11, 11 ça va, un TK, 11,45. Donc, j'avais pas le droit de les écoles. Donc, d'être le gosse, peut-être les écoles en premier. Mais ensuite, je voulais je voulais ST ou l'informatique. Je voulais informatique, mais je ne de mal à ST. Même que j'hésitais, mais bon, informatique, avec le je maîtrise. C'était une spécialité de Nescam, تحب ديرها فيها les débauchés. Donc, mais ou sinon, j'hésitais vraiment. Comme informatique, quand c'était un maths info. Il y avait qu'informatique ou qui au double. Par contre, sciences technologiques, il y avait beaucoup de spécialités que nous avons منهم l'électronique. Pourquoi avoir choisi l'automatique? Bon, l'automatique, alors l'automatique. Pourquoi avoir choisi l'automatique? C'est simple. شي ما دابه يكون هكذا ان سيستم يشوفو في الطريق هكذا يخدم واحد فيه مانيوالمون يحب يوتوماتيزيه. انا pour moi c'est évident. Automatique c'est une science les faire justement l'informatique, que ce soit en outil ou la programmation. Faire le développement, il est continu. Euh, عندك toujours la suite dans les idées تقدر développer فيها بزاف. C'est quelque chose اللي واحد يقدر يخدم فيها وحده. C'est une envie, c'est une passion, c'est l'automatique. Bon, je m'attendais à beaucoup plus de pratique. Quand la spécialité تاعنا c'est la pratique. حنا c'est une parce que la filière تاعنا
c'est une filière académique, donc il y a beaucoup plus la recherche. Mais je suis quelqu'un qui aime la pratique, نخدم je réalise ce que je programme, نكمل jusqu'au bout. Donc ça fait quand même la pratique. Mais لقيت كاع واش حبيت. C'est-à-dire l'asservissement ou l'électronique ou la programmation beaucoup plus. Donc oui, contrôler un peu. En fait, c'est une spécialité complète. تبدأ من la modélisation, la programmation, فيها كلش le système منين تبدأ la réalisation. ملي ما عندك والو حتى اسمه دونك حتى وين la réalisation مليحة. Donc voilà. Qu'est-ce qui caractérise cette spécialité? C'est en fait, cette spécialité, mon cas, c'est les profs. Ils كانوا vraiment proches les noms. غير اللي ما حبش. غير اللي ساب لهم سبايب. Qu'est-ce qui caractérise cette spécialité? En fait, cette spécialité, وش فيها مليح son caractère assez spécial, c'est que elle englobe l'automatisme et l'automatique. C'est-à-dire, l'automatisme, c'est de manière, c'est un truc purement industriel. C'est tout ce qui concerne l'automate programmable. هادي c'est-à-dire يقرروك les bases. ما يقرروكش l'automate précisément, mais يقرروك les bases. Le système تفهمه. عندك من الأول يقرروك bien les bases. Tu as une bonne base, ومن بعد هاتيك développer وحدك. هذا واش مليح. Parmi les bases اللي يقرروك, c'est la base تاع la robotique. avec Madame عاشور اللي نحيوها مسيو داودي اللي قرانا فيه اللي قرانا دوك يدير فيا حالة ميكانيك لا ميكانيك بور لا روبوتيك اللي قرانا تانيك لي لوجيسيال كوم 3DS Max ولا 3DS Max. Donc vraiment c'est un programme en même temps académique وفيه un peu de professionnalisme. صح بالك ما يبانش هكداك. مي لو كان واحد يعرف قال زعما il veut concevoir un système تماك وين يقدر يلقى راحته. Et في الباركور académique ça veut pas dire forcément que تروح غير الكوتي recherche ولا كاين لو كوتي étude. هذه اللي الناس بزاف ينساوها. عندنا الباركور اكاديميك ما عندها نقدروا نديروا لا بارتي étude اللي حنا نقدروا نبداو لو سيستم من الاول ونطلعوه. قال فوالا il te faut un bras manipulateur. Ok, d'accord. واش عندك كوم موتور واش عندك كوم هذا موديليزيهم كونتروليهم السيرفيس سيستم تاعك عاود كلش. هذه كامل من جهتنا même la partie mécanique تشد في كل حاجة. Si je devais choisir une autre spécialité sans hésiter, instrumentation. ما كاش كيفاش. Bon, pour les étudiants en automatique, les stages. اختارهم les stages. شوفوا باب زوار تجبدك لبرا. تخليك تحل سوجي تكون واسمو مي قدم ما تشوف قدم ما تجبدك لبرا. لو كان تحط راسك قال تلحقوا الماستر تحطوا راسكم بيان ما لبرا تولي ما تشوفوا والو. تجبدك تحب في ليسونس اوطون تحبوا تلعبوا بوانش كارطة كلش دومين جيتارة. كاع كنا نجزنا على الجيتارة. كاع جزنا على سبور. لا صال دو سبور يا حسرة. كان يكذبوني معليش بصح كي ديروا اسمو هذاك كي تلحقوا الماستر عليكم على لي ستاج. يكذب عليكم على لي ستاج. لي فورماسيون تقدروا تزيدوا صحاب اوتوماتيك تقدروا تزيدوا لي فورماسيون على لي زوتومات بروغرامابل تاني راح يساعدوكم بلو طار. ما تقعدوا كي هما كذا كي تكملوا الكورسوس تاعكم ماشي تقعدوا تحوسوا ما نعرفش ندير هذا ما نعرفش ندير هذا. دونك حوسوا على la programmation des automates programmables, les certificats, oui, donc je faut كاين وسمها ديك سيارة je pense وزريعة. les stages ما كاش خير. les liens
لي ليفر عندكم سي لا كيفريها لكم يعطيكم كاع واش تحقوا. Quelles sont les compétences ou skills que chaque étudiant devrait avoir selon votre expérience? Les compétences et les skills ou skills. Alors, شوفوا chaque étudiant normalement لازم يكون عنده لازم يكون عنده la capacité d'analyse. لازم يشوف ان سيستم ما يشوفوش ان سيستم اكزرسيس تاع اللي يعطيكم في تيدي ولا لازم ان سيستم يديكورتيكاه كاش نقدر نخدمو كاش نقدر نديرو نبروغرامي كاش نقدر وزمو لازم ان سيستم لازم لاناليز عندك لو كوتي داناليز هو اللي يفيدك بزاف تو اناليز لو سيستم تاعك تو الموديليز مع هذيك بلي ميثود تاع القرايه كلش بوتيتر مي صح سي كيش تاناليزي السيستم تاعك عندك كيفاش تشوفو لي ديفيرون بوين دونغل تاعك كيفاش لي ديفيرون انغل دو فيو بلوتو سمحولي نو كيش تشوفو السيستم تاعكم كيفاش ديرو عليكو على الاناليز كيش تشوفوه هذه هي سي لا كونسونطراسيون سي ليماجيناسيون سي هذه اللي لازم نورمالمون كل واحد يشوف كيفاش ان كونساي بور لي انجينيور مد نساو هاد العفسه قريناها ما قريناهاش خدم لي هادي ما نعرفش صح نديرها لك نحوس هادي ما نعرفش نحوها من بالكم انا انجينيور انا لازم نخدمها انا انجينيور انا لازم نخمم هذه هي قالك شكون فيلوزوف قالك جو بونس دونك جو في انا دونك انا نقول لكم حاجه واحده اخرى جو سوي ان انجينيور دونك جو ريفليشي ما كاش كيفاش ما نعرفش ما كاش منها على كل حال علم الله بصح شنو ما فو با ديك ما نعرفش ونحبس لازم ما نعرفش نتعلم pour les automaticiens pour les automaticiens عليكم على الخدمه عليكم على الاناليز ما كاش كيفاش كيما تشوفوا باغ اكزومبل ان بيلوت داخل ان ايروبور كيفاش الناس قاعد تشوف فيه واو كيما تدخلوا ان سيستم قاعد تدخلوا اوزين ولا هاو اوتوماتيسيان هذا يفريها هذا اللي حيمشي لنا السيستم تاعنا انت اللي اوزين تاع الماء انت اللي البروسيس انت اللي حتخدمه اوزين تاع باجنا تاع الياغورت ولا تاع اللي ولا ما باليش انت البروسيس اللي حتخدمه لوزين تاع لي زوزين كامل انت اللي حتمشيهم لي سيستم انت اللي حتمشيه لي ستاسيون بومباج انت اللي تمشيها كلش لوتوماتيسيان لازم تشوف روحك كوم ان بيلوت داخل ان ايروبور سي سا alors partie boulot mon travail consiste à automatiser les stations de pompage كيما حكيت لكم دوكا غير عليها mon travail je suis un automaticien في l'entreprise privée Aquatech biotechnologie on fait la société d'air le traitement des eaux et le service de traitement des eaux au service télégestion et énergie هذا le service هدايا أنا راني في service télégestion et énergie en télégestion c'est-à-dire باش نفهمكم باغ اكزومبل اون ستاسيون دو بومباج حنا نخدمو في الدومين دي زو لا ستاسيون دو بومباج واش لازم واش فيها دو باز ان ريزرفوار اون بومب ان ريزرفوار un réservoir de refoulement. Donc, on a d'aspiration, pompe, refoulement. La télégestion, c'est quoi? C'est de pouvoir, c'est qui mettre télé-gérer. C'est de la gestion à distance. C'est-à-dire, quand tu as un superviseur TAC, il te donne les informations تاع les pompes, les informations تاع la pression, تاع le niveau de réservoir وكلش هما de base automatiquement يخدموا mais par exemple en cas de défaut là à distance tu peux interagir ما تسناش حتى وين لازم تكون sur place لتماك سيغت يكون عندك لتماك ان اجون اللي يعس ولا مي لاجون ما يعرفش واش لي ديسيزيون لا بريز دو ديسيزيون il peut pas les prendre ماشي مليح ليه ديجا يدي كاش اون ديسيزيون il fallait pas يديها طيح عليه واش داك تمس دونك سكي فيه هو il est là pour يعس لو سيت تاعهم بصح باغ كونطخ في لا تيلي جيستيون لتماك تقدر تولي ا ديستونس راك تعس واحد دخل ما دخلش واحد ديمارا ما ديمارش لا بومب علاش ما ديمارش لي ديفو اللي طلعوا كامل هادوما نطلعهم في جهه وحده
وتشوفهم في la supervision. Donc حنايا on est des automaticiens de télégestion. On contrôle les systèmes تاعنا à distance. On met un système en place, نحطه نبروغراميوه نحطه ومن بعد تيك à distance نطلعو كاع les informations في un PC, un superviseur ونافيشيهم ونديرهم نكونتروليهم. Pour trouver le travail, ça n'a jamais été facile. قد ما ماشي قال زعما تكمل طب بصح شنو ما حبسناش حطينا لي سي في سنينا خدمنا دي تروك اون باراليل اون اتوندون باش ما نستناوش ما نحبسوش نزيدو نشوف في لي سيت على انترنت نحوسو كل حاجه ما نقولكش حاجات تم تلقاها بصح واحد فو با يحبس انا جو كونسيتي انا لو كان باش نعاود نديرها اذا باش نعاود من الديبي لي سي في نحطهم في الماستر 1 لا فان تاع الماستر 1 نحط لي سي في باسكو جينيرالمون يل بران ان اون هكداك باش يبداو يديروا دونك حطوا نتوما ديبلوم كوم كوا اكي ومن بعد تيك ديبوزيو لي سي في تاعكم نقولوا في الديبي ماستر 2 لو طون اللي ديروا تاك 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 سي بون تكملوا الماستر 2 يبداو تماك وين يعيطوا لكم هكذا باش ما ديزيسبيريوش ماشي قال كملت حطيت ماني نستنى ما عيطوليش من بعد تيك من بعد تولوا ماشي فخي ما كاش راكم كاين اللي يخرجوا من بعدكم كاين اللي واحد يقول لك بريفير ريكروتي واحد ان جون ولا دونك نتوما لافونس ديفونسيو الخاوه طب حطوا لي سي في وما ترجعوش للور بون بور الوغ لي نوس تشوفو كي تخدمو جامي ما تلقاو خدمه بيورمون تاعكم تلقاو خدمه كيما لي زوتوماتيين يلقاو خدمه تاعهم انتيغري في ان سيستيم كيلكونك ان دومين كيلكونك سيتادير دون مون كان لقيت روحي في l'hydraulique ما نقولكمش زعما هذيك تاع هواي والهيدروليك ساهل نو l'hydraulique سي ان دومين وحده بصح شنو تتعلمو قال باغ اكزومبل اون ني با اوبليجي دابروندر دو كونيتر كاع لو سيستيم قال فوالا لو سيستيم كيفاش عاد نقرا نو عندي نزيدو نشنشو شويه نحوسو لي باس تاع l'hydraulique ونمشو بهم سيتادير قال فوالا لا بومب كش تمشي واش خصها باش تمشي لا كوندويت كيف لو سيستيم تاعنا واش خصو واش هادو كامل تحوس عليهم دوكا يقولك انت بومبا ديماري حبس نو ماشي بومبا ديماري حبس لازم تخيط لا بون بومب البون ديبي لا شامتي هادو كامل لازم واحد يكون على بالو بهم دونك سكيفي يبدا من الاول قال تقول انايا انجينيور كيما تعلمت اوتوماتيزم حنتعلم حاجه واحده اخرى كيما تعلمت قال لي الكترونيك الانسترومونطاسيون نتعلم حاجه الالكترونيك حنتعلم دونك لازم تجبلي دونك واحد كيما قلت لكم من قبل ما يقولش ما نعرفش ولا ما نديرش يحكم واش يفو qu'il apprenne à fusionner avec les différents domaines دونك ملي كان اللي تبان له واحد شويه صعيبه كاين اللي واحد تبان له سهله كل واحد وكيفاش مي شنو واحد يفو با بيسي لي برا alors pour un diplôme شوفوا صحاب لوطوماتيك لي زوتوماتيسيان حطوا مليح في بالكم بلي لو فيوتشر راهو ليكم دوكا صح في الجزائر تقولوا الجزائر اوتوماتيك ماشي تاعنا نو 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 ما كاش منها قال لك الرقم هنا قال لك شوف لا نيميريزاسيون سيتادير الفيوتشر راهو ليكم دونك سكيفي الواحد داوي يحوس على خدمه ما كتبتلوش فورماسيون اي في لا فورماسيون هذيك ولا ديك ديجا كي قلت لكم ديروا لي ستاج من قبل عينكم يتحلوا دونك فورماسيون يشوف لي سي في يفي دو بورت ا بورت يصدم يكذب ماشي يكذب دون السونس وي انايا انجينيور هو ماشي انجينيور نو دون السونس وين وي جيت نشوف مسيو فلاني ولا هكذاك طاب يسنى طاب ما كانش دايوغ كاين نحكي لكم هاد الحكايه كنا انا ونفطروا انا وصاحبي حسن نحييه ثاني كنا نفطروا في ان ريستون بعد هاتيك كنا بين زوج مشومرين كنا بين زوج ماشي مشو تاع قيس نورمال بيان انتيك كنا بين زوج شوماج واش نديرو هادي ما هادي انا نقصرو هكذا نضحكو كلش نقصرو هوب واش تجي في ودنا دو بيرسون يقصرو وي سي كون chez nous par exemple à GE داكور خلينا كملنا فطرنا بيان انتيك مشينا خارجين حنا ماشيين معنا لي سي في تاعنا السلام عليكم اسمحوا لنا بونجور مسيو فوالا
Désolé de vous interrompre, on a entendu un soupçon un soupçon de votre conversation. Euh, Votre conversation nous est pas... En fait, désolé d'être si indiscret, mais just le mot JI, on l'a pas raté, سمحوا. Mais voilà, il se trouve qu'on est des automaticiens, on cherche du boulot, voilà, voilà. تمتم ما كاش حشمة. وي راه يفطر ما تحرويش فيه واش دخلني فيك افطر بصحتك. بصح انا سي في تاعي نعطيهولك. دونك فوالا واحد لي زوبورتونيتي يصدم عليهم. ما كاش اذا واحد طاحت له مسمى الخدمة. صحاب المعرفة بصحتكم. au moins اونوغي المعرفة تاعكم. Donc voilà, il y a le de base, il faut commencer par le commencement. Alors le commencement تاعي اللي ما درتوش mais je vous conseille تبداوه من fin master 2 fin master 1. ابداو طب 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 تخدموا السي في تاعكم début master 2 حطوه partout début master 2. و un dernier conseil تاني concernant les stages même le master 2 عندكم الدروع للستاج. c'est-à-dire même في الصيف تاع الماستر 2 كي تكملوا مازالكم تقدروا ديروا ستاج. دونك فوالا حطوا لي سي في تاعكم ديبي ماستر 2. شوفوا في انترنت شوفوا في اسمهم هذيك لي باز بداو بهم ما تحقروش لي باز. انا واحد حطيتهم كانوا يقولوا لي كانوا يحرشوا بيا كي نحط لي سي في في جست درت بورت ا بورت. حطيت انا السي في تاعي في نوتر فيليال اللي راني تاع لا سوسيتي تاعنا. سيتي لا سوسيتي اغروديل. حطيت السي في تاعها مي هما ما كانش خاصهم لي زوتوماتيسيان باغ كونطخ اكواتاكسي. دونك سكيفي جوزوها لهذا لهذا. انا كي حطيت سي في كانوا يضحكوا عليا يقولوا لي زاك عباك لقينا السي في تاعك لقيت السي في تاعك وي وين لقيتو في كوكو. فهمتوا تلقاو لي ديموراليزيكم لقيتو في كورني كوكو كي رحت شريته. دونك فوالا انا بديت منا درت بورت ا بورت ومشات لي الحمد لله. دونك سكيفي جيسبر تمشي لكم نتوما تانيك. دونك bon courage. Pour le club, j'ai rejoint le club en 2015. دخلت فيه كي كنت ماستر 2. يافي جت اون بون ايكيب. لقيتهم يخدموا مليح كي كنت ماستر 1 باردون. لقيتهم يخدموا مليح لقيتهم افونساو بيان انتيك. كيفاش كانوا يخدموا. وكان تماك صاحبي مروان خوجا الله يذكره بالخير. واللي هضر لي عليه من قبل سيتي سليمان سليمان سعدودي. براسيل جيسبر الأخبار ما غلطش فيه. اسمح لنا. دونك سليمان هو اللي سليم نحييه تانيك. هو اللي هضر لي عليه كي كنا في ليسونس دوزيام اني. قال لي فوالا كلوب انتيك بيان هكدا كلش. هذاك الوقت كنت شويه شيشه طايشه. دونك من بعد عاود اكد لي عليه مروان تانيك مروان خوجا صاحبي تنحيه. هو اللي ماذا قلت له فوالا راني حاب ندخل في الكوتي ادمينستراتيف راني حاب نكون ممبر اكزيكوتيف. قال لي داكور زاد. تما كان عرفني بليكيب تاع سيلاك اللي هما كانوا هذاك الوقت. كان مروان كان واسمو تاني كمال وكان ستيكا مراد اي دوطخ تانيك اللي هما اللي رحبوا بيا وفهموني واش كاين واش ما كانش ووقفوا معايا. والعام اللي موراه حكمتو. شوفوا الكلوب علمني بوكو لا جيستيون دو بيرسونيل لا جيستيون جينيرال لا جيستيون لوتو جيستيون كلش. انا ديجا لقيت روحي في لا تيلي جيستيون. دونك il a beaucoup contribué à ça. En plus de ça في لي فورماسيون كي نعاونو العباد اللي كاين اللي يجيو يعاونونا تانيك هادو كامل الكلوب هو اللي يعاوني فيهم. ان بريزيدون دان كلوب شوفوا الواحد مي c'est pas le président de la République mais un président reste un président c'est-à-dire en termes de club. même لو كان باك يقول لك واحد حاسب روحه شاد غير كلوب. نو ماشي غير كلوب. c'est de la responsabilité. Il gère, il y a de la gestion. Tout d'abord, c'est pas juste le travail d'un président, c'est le travail de toute une équipe. أنا في وقتي كنا le membre exécutif كنت أنايا نصر الدين ياحا أمين ياحا وطارق
كنا وهادوما جوست لي مومبر دو بيرو، بصح اللي كانوا لي مومبر اكتيف كانوا جاي كيب مورانا. كان حمزة، كان هشام، كانوا بزاف، رضوان، كانوا نازم، كانوا الله يبارك. كنا ايكيب الله يبارك، كنا قاعد نخدمو. سكيفي ما نقولش انا خدمة تاع بريزيدون وحده، لا ريسبونسابيلتي اون سلا بارطاجي. كنا نخدموها صح في الكتيبة تبان غير واحد، بصح كي يكون واحد يجيري، كي يكون واحد يكون مع ليكيب تاعو ما يخافش. اون بون ايكيب ما تخافش، ما تطيحش، جامي تطيح. دونك ان بريزيدون سي اون ايكيب، سي با سولمون اون بيرسون. تعلمنا منها بزاف، تعلمنا منها نخدمو نخدمو بروجي، نشدو واسمو. حنا من الاول تعلمنا غير نقراو حياتنا كاع حنا نقراو. بعد الخدمة البرا تخدم، تخدم طبع، خدم بصح جيري ان بيرو، جيري ان كلوب، سا سي اوت شوز. تعلمنا منها سي لو الكوتي ادمينستراتيف سيريو، كيفاش لي استراتيجي لي تاتاكي بهم، سكو تو دوا فير. هادو قاع تعرفتنا منهم. شوفوا لو بلو دور في ان كلوب سي لا relève. هما على بالكم بها دوك على سي لا relève، دو تروفي لا بون relève. الحمد لله هما اللي جاو ليا. لا relève اللي راكم نتوما اللي جيتو. الحمد لله سي لا relève كي سي بريزونتي. حنا on a lancé un appel. قال فوالا on a besoin de main d'œuvre pour les projets تاع الكلوب كلش. طب بريزونتاو روحهم. قال انا حاضر. نازم دبياب هاوليك، بروميير اني ما يعرف والو. عطيتلو سيركوي امبريمي يخدمو، شربك ليك على الخياط، يستعرف به خدم. ما قالش واش هو يدير لي هدايا. خدم، جيت حبيت نتعلم خدمت، دونك خدم. موسى داود كيف كيف، ديليبا حمزة كيف كيف. كان قاعد موسى نشفالو، كان جايز شاف، سمع على الكلوب تاعنا، شافني هكذا في الطريق قال لي جا ليا مربي كوميلي الله يبارك بلسان الحلو. جيت راني شفت j'ai entendu parler de votre club. Que pouvez-vous m'apprendre sur ce club? واش نقدر انا نزيد؟ que pourrais-je apporter de plus direct؟ واش نقدر عرفني بالكلوب تاعك. حسيت روحي تقول شي une personne adulte كبير عليا qui me dépasse de 15 ans، حيدير لا بروموسيون تاع الكلوب تاعي ويقول لي فاسي راني نسمعك. دونك هذه هي اللي حابين نقول لك. تعرف زعما تلاقينا في سيسكو كيف جا ليا قال لي والله جو فيليسيت يعطيك الصحة. نو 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 اون في سا بور فو، ماشي بور مفيليسيتي انا. جيسبر تعلمتو. ديليبا حمزة، نيمبورت كال ايتيديون فارغ شغل يدخل لدارو ولا يروح يلعب، قال لي بلي فوالا حاب نتعلم اسكو معاش نريح. انا نسيت واش كنت ندير تما، كنت ندير سودي ان سيركي ولا كنت نسحق لي كومبوزون ولا. وي بيان سور ريح روح، اللي يحب يتعلم مرحبا به. الكلوب كيما قال خونا كمال الالكترونيك بور توس، ارواح مرحبا بك. دونك استعرب بكم نتوما درتوها. مون ميور سوفونير في الكلوب سيتي الفرحة تاع لي زيتيديون لي في لا فورماسيون تاع سيسكو. سي سيتي مانيفيك. عباليش طبعنا ماشي طبعنا جوج افيك لي مويان دو بور كيما قدرنا، كنا كاع ايتيديون. كان جينا ارواحو طب جيب لي سوفلي، راح جيب لي جو، ارواحو بصحتكم.
سيتي غيان، الناس فرحوا، درنا فورماسيون اللي ما كناش على بالناش كيف راح تجوز، on avait pas l'expérience sur ça. باش نفهمكم، سيتي وحدها، سيتي ان travail de toute une équipe اللي سهروا عليها اللي داروا. دونك